أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شين نون خاء طاء باء حاء ميم تي شين زبر شاء ون زاد دو زير زين عقبة نون زبر ن خاء زير خي نخي را زبر را نخير تاء دو زبر تن نخيرة قاء جي سين ياء زير سي واو أي مو نون ياء زبر ني كيف ثبورا يتيما أش نقعا فرغت أعبد أعنابا ألفافا تاء سين زبر تس نون ياء زير ني تسني ميم دو زير من تسنيم عند ذي العرش يمنعون الماعون إذ قدر عشية والليل ما الطارق النجم الثاقب حاجك رسول من الله من بخل واو صاد زبر وس صاد فاء مد خڑا زبر صاف والصاف فاء خڑا زبر فاء والصاف فاء تاء زير تي والصافات
هم فيها لكم دينكم ولي دين تمت بالخير